بسم الله الرحمن الرحيم. طلبتنا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لقاء يتجدد معكم، وهذا لقاءنا الخامس، والذي سنتناول فيه موضوع الطلاق وما يتعلق به، والعدة وما يتعلق بها، وكذلك سنتناول التفريق الاختياري والقضائي، ونختم هذا اللقاء ونختمه بالخلع وأحكامه وشروطه. لابد من تعريف بسيط لمفهوم الطلاق. فالطلاق هو رفع قيد النكاح الثابت شرعا في الحال أو المال، أي حل عقدة النكاح التي انعقدت بعقد الزواج بلفظ مشتق من مادة الطلاق، أي وقوع الطلاق يكون بلفظ مشتق من كلمة الطلاق أو ما شابه من الكلمات التي تؤدي إلى الانفصال وانقطاع عقد الزواج. والأصل به أن يكون بيد الزوج. إذن الطلاق هو رفع قيد النكاح، حل عقدة هذا النكاح، حل عقدة هذا العقد السليم الصحيح الذي انعقد بين الزوج والزوجة، وفي الحال يكون وبلفظ مشتق من خلال مادة الطلاق أو مادة كلمة مشابهة لها، ويكون الأصل به بيد الزوج وحده. أركان الطلاق: الطلاق يقع بشروط: أن يكون زوجا، فالأصل بمن يوقع الطلاق هو الزوج، وأن يكون عاقلا، فالمجنون لا يقع طلاقه، وأن يكون بالغا، فالصبي لا يقع طلاقه، وأن تكون الزوجة في عصمته، فلا يصح أن يطلق رجل امرأة أخيه أو امرأة عمه أو ما شابه ذلك، فالأصل أن تكون الزوجة في عصمة هذا الرجل هو الذي يوقع الطلاق. وكذلك ننهي بأن تكون الصيغة واضحة ومعلومة ويقصد بها الطلاق. فالصيغة التي يوقعها الشخص على زوجته لا بد أن تكون واضحة المعالم ومعلومة الدلالة بأنه يقصد منها لفظ الطلاق والانفصال. من هم الذين لا يقع طلاقهم؟ السكران لا يقع طلاقه، المجنون لا يقع طلاقه، المعتوه لا يقع طلاقه، والمكره كذلك لا يقع طلاقه، ومن كان فاقد التمييز بسبب غضب شديد أو مصيبة مفاجئة أو كبر في العمر أو مرض، كل هؤلاء لا يقع طلاقهم. واختلف الفقهاء في هذه الأمور، ولكن الراجح في المسائل القانونية والقضائية أن هؤلاء لا يقع طلاقهم، فتصبح المرأة في ذمته، تبقى في ذمته حتى وإن أوقع طلقة عليها في هذه الحالات. صيغ الطلاق: للطلاق صيغ: الطلاق الصريح الذي لا يتحمل سوى لفظ الانفصال، وهذا معتاد عليه في العرف وفي مجتمعنا، أن الرجل حينما يقول لزوجته أنت طالق فهي طالق، لفظ لا يتعدى سوى الطلاق والانفصال. طلقتك، أنت طالق، هذه الألفاظ المشهورة والمعمول بها عرفا وقانونا وشرعا كلها تسمى طلاق صريح. والشافعية ذهبوا في المشهور عندهم أن لفظ الطلاق يتحمل أكثر من لفظ واحد، فيقصد به الطلاق هو الطلاق، والفراق كذلك هو الطلاق، والسراح كذلك هو الطلاق. والمولى عز وجل يقول في محكم التنزيل: فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. الصيغة الثانية هي الطلاق الكنائي، وهو الطلاق الذي يقع من قبل الشخص على زوجته بطريقة كنائية، ليست طريقة صريحة ومعلومة الدلالة، ولكن في هذه الحالة لا يقع طلاق إلا إذا كانت النية في نفس الشخص أن نيته الطلاق والانفصال، كالذي يقول لزوجته اذهبي إلى بيت أهلك، فإن كان يريد من هذا اللفظ هو الطلاق والانفصال فطلاقه يقع في هذه المسألة، وإن كان في غير ذلك فلا يقع طلاقه. والكلام طويل في هذه الكنايات، ولكن نرجح على ما جاء في نية الشخص أو في نية قلب الشخص. إن كان يقصد بها الطلاق فالطلاق يقع، وإن لم يكن فيها النية للانفصال والطلاق فالطلاق لا يقع. أنواع الطلاق: الطلاق السني، وهو الطلاق الذي بني على الشروط السليمة والصحيحة، فهو أن يوقع الشخص طلقة على زوجته بحيث يوقعها في طهر لم يجامعها فيه،
ثم يتركها كل هذه الفترة لمدة شهر كامل إلى أن تحيض، ثم بعد ذلك تطهر فيوقع طلقة ثانية إن أراد، وبعد كل هاي المدة يراجعها. هو طبعا يحق له أن يراجعها، يحق لها أن تتزين له، بحيث هو طلاق رجعي يكون، وسنة نتكلم عليه. ثم بعد ذلك يتركها لمدة شهر ثاني وتطهر، ثم تحيض، ثم تطهر، ثم إن أراد إما أن يمسك بها يعود إليها وتعود إليه، أو يطلقها طلقة ثالثة فتصبح طلاقا بائنا بينونة كبرى. فهذا هو الطلاق السليم الصحيح المبني على الشروط التي وضعها الإسلام: طلاق بثلاث طلقات بثلاثة أطهار، لكي يراجع نفسه ولا يذهب إلى الانفعال بالانفصال من الطلقة الأولى. الطلاق البدعي هو عكس الطلاق السني، طبعا هذا النوع الثاني هو الطلاق المخالف لشرع الله عز وجل. واختلف الفقهاء هل يقع أم لا يقع. كثير من العلماء والفقهاء لا يوقعون هذا الطلاق البدعي، لا يوقعونه، بحيث شخص طلق زوجته أصبحت ليس عنده طلقة، والبعض قال يسقط عنه طلقة. والطلاق المخالف للضوابط والشروط التي وضعها الشارع للطلاق، كالذي يطلق زوجته ثلاث طلقات في مجلس واحد، هذا هو طلاق بدعي. أنت طالق طالق طالق، لا يقع هذا الطلاق، وإنما إن أوقع عليه فيقع طلقة واحدة. أو كذلك الذي يطلق زوجته في الحيض أو في النفاس أو في طهر جامعها فيه، كل هذه الطلقات هي طلاق بدعي تسمى في عند الشارع بهذا الأمر. الطلاق الرجعي هو الطلاق الذي كما قلنا وبينا في طلاق السنة يتركها لمدة شهر، يراجعها، يتوالم معها، يتكلم معها، يكون قريب منها كي يراجع نفسه، إما يعود أو يتركها لمدة شهر، ثم بعد ذلك يقع طلقة ثانية تبقى بعصمته، لكنه قد يفقد طلقة أو طلقتان، ثم بعد ذلك إما تعود له أو تصبح منه طلاق بائن بينونة كبرى. الطلاق البائن هذا ينقسم إلى قسمين: طلاق بائن بينونة صغرى، هو كما قلنا وبينا الآن أوقع طلقة أولى في طهر لم يجامعها فيه ثم يتركها، ثم طلقة ثانية في طهر ثاني لم يجامعها فيه، قد فقد طلقتان في هذه المسألة إلى أن يذهب إلى الطلقة الثالثة، أو من عدم الذهاب إلى الطلقة الثالثة. كل هذا يسمى طلاق بائن بينونة صغرى. أما البائن البينونة الكبرى فهو الذي أوقع ثلاث طلقات مختلفات في ثلاث مجالس مختلفات في ثلاثة أطهار مختلفات، أصبحت منه بائن بينونة كبرى، لا يحق أن تعود له إلا إذا تزوج الشخص الثاني وتوفي أو طلقت منه، ثم بعد ذلك يستطيع أن يعيدها إلى عصمته، غير ذلك لا تعود إلى عصمته نهائيا. زين، عندنا الموضوع الآخر اللي هو متعلق بالطلاق والوفاء، اللي هو وجوب العدة للمطلقة. من طلقت طلاق بائن بينونة كبرى عدتها 3 قروء، والقروء في اللغة إما يستخدم للحيض أو الطهر. إذن تترك 3 حيضات أو 3 أطهار، بعد ذلك تصبح المرأة مباحة لغير شخص آخر، وتستطيع أن تصبح حرة وتتزوج من شخص ثاني. المرأة الآيسة هي التي لا تحيض لكبر في سنها. هذه يعني عدتها أنها تبقى لمدة 3 أشهر، تكون عدتها 3 أشهر المرأة الآيسة التي لا تحيض لكبر في سنها. وعدة المرأة المتوفى عنها زوجها 4 أشهر و10 أيام. أما عدة المرأة الحامل هي أن تضع حملها، وبعد ذلك تصبح مباحة لأي شخص ثاني إلى أن تضع حملها. الحالات التفريق للضرر. المادة 41 من قانون الأحوال الشخصية جعلت للزوجين، كل الزوجين لهم حالات محددة يطلب لكل منهما التفريق عند توفر الشروط التالية: إذا أضر أحد الزوجين بزوج الآخر، بحيث زوج اليوم منضر من زوجته بأسباب وفيها عندها إدمان على المخدرات لو قدر الله، مسكرات، إقمار، أي شيء في بيت الزوجية
يستطيع الزوج أن يطلق زوجته في هذا الحالة. وكذا الحال بالعكس، إن كان هذا طبعا الأصل بيد الزوج ويستطيع أصلا، لكن العكس إن كان الزوج مدمن على المخدرات، مدمن على شرب الخمور المسكرات، مدمن على الإضرار ببيت الزوجية من خلال لعب القمار في بيت الزوجية أو لعب كل هاي الملهيات في بيت الزوجية، تستطيع المرأة أن تنفصل من الزوج بهذه الحالة، وتستطيع أن تثبت هذه الأمور بلجان طبية. إذا ارتكب الزوج الآخر الخيانة الزوجية، ويكون من خيانة الزوجية مثلا ممارسة الزوج للواط، أبعدنا الله عن هذا المرض الخبيث بأي وجه من الوجوه، تستطيع أحد الزوجين أو يستطيع أحد الزوجين أن يطلب هذا الأمر ويقع الانفصال. إذا كان عقد الزواج قد تم إكماله من قبل أحد الزوجين في 18 دون موافقة القاضي، 18 سنة صح، لكن القاضي ما موافق وفيه إكراه كذلك وخارج المحكمة، يستطيع أحد الزوجين أن يطلب التفريق للضرر في هذه الحالة. الزوجة تستطيع كذلك أن تطلب الفراق من الزوج كما مبين بالمادة 43. هذاك الحالة التفريق بين الزوجين كل واحد منهما. أما هنا الزوجة تستطيع أن تطلب الفراق. إذا حكم على زوجها بعقوبة مقيدة لمدة 3 سنوات، 3 سنوات هو مقيد بحكم قضائي، ولو كان له حتى لو عنده مال يستطيع أن يصرف عليها، لكن هو 3 سنوات لا تستطيع الزوجة أن تقيم دعوى قضائية وتنفصل من الزوج. إذا هجر الزوج زوجته مدة 2 فأكثر بعذر مشروع، وإن كان الزوج معرف الإقامة وله ما تستطيع بدون عذر مشروع، وحتى وإن كان الزوج معرف الإقامة، وحتى ولو يستطيع أن ينفق عليها مدة 2 تاركها وعايفها وما عايش معها أي حياة زوجية، تستطيع الزوجة أن تقيم عليه دعوى الانفصال. 3 إذا لم يطلب الزوج زوجته غير المدخول بها للزفاف خلال 2 من الزوجين، لكنه لم يدخل بها دخول حقيقي ولم يوفي بالحقوق الزوجية، تستطيع المرأة كذلك أن تقيم عليه دعوى قضائية للانفصال. إذا وجد الزوجة لا يستطيع القيام بواجبات الزوجية، سواء كان هذا السبب مرض عضوي أو كان هذا المرض نفسي أو كان كل هذا الأمر مثبتة به يعني إمكانيات طبية مختصة، هنالك تستطيع المرأة أن تقيم دعوى قضائية على الرجل بحيث تنفصل عنه. ولكن دائما ما يؤدي القضاء إلى أنه يجعلون مدة 1 للدواء أن لم يكن هناك شفاء كامل من هذا الأمر، بعد ذلك تستطيع الزوجة أن تنفصل من زوجها. إذا كان الزوج عقيما أو ابتلي بالعقم وليس هناك أمل كبير وأمل نهائي في إيجاد ولد منهما على قيد الحياة، تستطيع كذلك الزوجة أن تنفصل عن زوجها. إذا وجدت بعد العقد شيء غير معلوم عنها وقبل العقد أن زوجها مبتلى بعلة بالمعاشرة أو علة معاشرة يعني في جسده، الجذام، البرص، السل، الأمراض الزهري، الجنون، كل هذه الأمراض قد يكون فيها عدوى، هنالك تستطيع أن تقيم عليه الدعوى القضائية. والحكومة دائما والقضاء دائما ما يجعل مدة عام كذلك كما بينا وقلنا قبل قليل للعلاج، إن كان هناك أمل للعلاج يعود، وإن لم يكن تستطيع الزوجة أن تنفصل، وتستطيع خلال كل هذه المدة أن تمتنع من المعاشرة الجنسية معه لكون هذا المرض قد فيه نوع من الإشمئزاز في الحياة الزوجية. إذا امتنع الزوج عن الإنفاق عليها دون عذر مشروع بعد إمهاله مدة أقصاها 60 يوم، الطول 60 يوم، مدة 2 شهر، إنه لابد أن ينفق عليها. إذا ترك هذا الإنفاق وما أنفق عليها أبدا تماما، تستطيع الزوجة أن تقيم عليه الدعوى القضائية وتنفصل من الزوج. إذا تعذر تحصيل النفقة من الزوج بسبب تغيبه، فقدانه، اختفاءه مدة أكثر من 1 سنة، مفقود، بهذه الحال تستطيع أن تقيم كذلك الدعوى القضائية للانفصال. كل هاي الأمور 8 هي أمور تستطيع الزوجة أن تحصل على الانفصال والتفريق القضائي من خلال هذه الأمور 8. التفريق الاختياري اللي هو الخلع إزالة عقد الزواج بلفظ الخلع، ويجب أن يكون مبني على الإيجاب والقبول وأمام القاضي. ويشترط لصحة الخلع أن يكون الزوج أهل لإيقاع الطلاق، يعني الزوج هو مو مظلوم وما عليه أي مشكلة وتجي تطلب الخلع، لا، لابد من وجود ظلم حقيقي من قبل الزوج على الزوجة
بناء على ذلك يستطيع القاضي أن يخلع الزوجة من الزوج. وقد تكون هناك بعض الأمور المتعلقة المادية، فللزوج يخالع زوجته من عوض أكثر أو أقل من مهرها، وقد تتنازل الزوجة عن كل ما من حقوق لها في سبيل الخلوع المطلوب في التفريق الاختياري. هذه المواضيع كلها المتعلقة بموضوع الطلاق، وما تعلق كذلك بموضوع العدة والتفريق القضائي والتفريق الاختياري، وكذلك الخلع وأحكامه وشروطه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.